يابي البلد شو متغير ايه؟ ولا متذكر اشي. ابو شراك جبر جبر ابنك حبيبي، انا رجعت على البلد بس احنا بنحفتل في الحاره مش عارف وين دارنا. شو لون العماره؟ اوكي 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 فاين فاين باي باي باي. ولا متذكر اشي. هذا شو بدي احكي معاه؟ اكيد بحكيش انجليزي، مش راح يفهم علي. ولا اهلا وسهلا. يا هلا ابو نسب. يا هلا هلا يا اخوي. كيفك يا اختي؟ ان شاء الله مبسوطه. الحمد لله. والله يا اخوي مشتاق. الحمد لله. سلامات سلامات يابا. سلامات سلامات يابا. سلامات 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 يابا. سلامات سلامات يا بي. الغربة شو صعبة صعبة والله يا جماعة الخير. أولها شو بدي أقول لكم؟ جليت بلاط وصحون وجلسحون وجلسحون، وبعدين الله أعطاني فتحت كزية. بس والله برد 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 كندا مو بنموت. أنا مرة وأنا ماشي في السيارة ثلجت علي، اندفنت 55 يوم تحت الثلج. يا ربنا بيحبك ما تجمدت. آخ يا بي، أبصر مطعم هاشم لسه في البلد؟ زمان زمان آخر مرة أكلت عنده يمكن قبل أسبوعين. شباب مين هذا؟ خالك العبد مش عارفه؟ زكمك مسكع ولك أنا خالك مش عارفني؟ يلي والله ما عارفك يا خالي. نصحان وهرمان والله ما عرفتك يا خال. يا مرحب، كيفك مرت خالي؟ يخلي عظامك إمك أنا. يلي والله ما عرفتك يما، كبراني وشنعاني يا وردي الايام. اللي هذا برن شو اسمه شو بتقوله بالعربي؟ الباب الباب. خليك خليك ماما خليك. اهلين حبيبي، هلا بنادي لك الوالده. يجيبك يا طولة الروح. يما في ولد صغير على الباب شكله ابن الجيران، امه بعتيته بدها غرض. شوفي ادخل يما ادخل. انت يغص باله اخوك انهبل على الاخر. فوت حبيبي فوت. فوت حبيبي فوت فوت. ادخل جوا جوا اقعد. يما انت هبل وخويتي وخالص من قبل ما تسافر. بعد سافرتك يما شطبت من مره على الزيرو. بحب اعرفك اخوك الصغير. يلي والله ما عرفتك يا عكروت. كبران كبران ما شاء الله عليك. انا اذنكم انا بدي اطلع. الحمد لله على السلامه. يلي استليلي. شو قاعد بتخرف هذا؟ والله ما انا فاهم عليه. قصده ستيل ايرلي يعني لسه بدري، بس هو بالوقفه جظمه عشان كان مسافر. يلا انا اذنكم. هلا يا اخوي مع السلامه يا اخوي. الله يسهل امرك. روح يما روح. اقعد حبيبي اقعد. لا حول ولا قوة الا بالله. انا اذا بتصيبني جلطة ما حدا بلومني. غرفتي اني وحدة، اللي على اليمين ولا على الشمال؟ اللي على اليمين حبيبي. طب افتحي لي الطريق، في وحدة قاعدة بنتي مكشفة شعرها عيب. ولك اختك اختك سوسن اختك سوسن. يلي يا ابو شو كبرانة يا سوسن. والله ما عرفتها. ابصر اجاها شيء حوشت شيء تجوزتها بسرعه خلفات. هذا اسمها ابو ليلي. انا لاجلك مهاجر على كندا. ليلي تحكي ليش ليلي؟ تحكي ليش ليلي يا مصرمت؟ تحكي ليش ليلي يا بارد يا بارد؟ انا مهاجر على كندا، بدك تيجي معي ولا تضلك معه؟ ريلي بدك تجلط لي عند المسكع اجر على اجرك. يلا يا رب. استليلي جد والله استليلي. ايش ابو شراك كيف الجامعة؟ شو مالك؟ انا مش بالجامعة انا بالمدرسة بس. يلي والله فكرتك صرت في الجامعة. بسيطة خلاص، المرة الجاية باخذك معي على كندا تزور الاهرامات والنيل. بس الاهرامات والنيل في مصر. يلي هذا معناته محسوبك كاين نازل ترانزيت على مصر وانا معيش خبر. ريلي الله يلي ومليون يلي يلي كاين مقضيها في مصر.